السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. بعود علينا وعليكم الأيام بخير يا رب. دلوقتي هنعمل لكم الرز المعمر في الفرن. أنا معايا كيلو رز. هعمله دلوقتي وأوريكم ازاي تعملوه في فرن البوتاجاز العادي، مش لازم فرن يعني اللي هو الغاز. ده كيلو رز معايا اهوت. أنا بفتحه اتفتح مني من الجنب. همسكه افضيه كده واغسله غسلة حلوة. تمام كده معانا كيلو رز اهوت. هغسله وارجع لكم تاني. بعد ما اغسله بنقي منه اي حاجه فيه، بنقيه الاول كويس وبعد كده اغسله. كده غسلته فضيته في الصينيه. الصينيه دي تيفال. لو ما عندكيش صينيه تيفال ممكن تعملي في صينيه عاديه ألمونيا عادي. معايا كيلو لبن اهوت بغليه. حط معلقه ملح كبيره. لازم اللبن يكون بيغلي علشان خاطر ما ياخدش وقت ويستوي على طول في الفرن. قلبت الملح عشان خاطر ما يبقاش ايه، متكون في حته واحده. اقلب الملح كويس قوي كده. طول ما انا بقلب كده هو هيبطل فوران. اول ما الاقيه هيغلي ويفور مني هروح كده مفضيه على طول في الصينيه. معايا برضو انا غاليه كاتل ميه سخنه، عشان لو اللبن ما كفاش بزود ميه عادي. ده كيلو الرز حطي له كيلو لبن. لو انت عايزه تعملي نص كيلو رز حطي برضو نص كيلو عادي، بس في صينيه اصغر. وحاجه تانية، مش تقولي الصينيه ديت ممكن تاخد اكتر من كيلو، انت حسب نص الصينيه بالظبط. ممكن تعملي من غير ما توزني. غليت الميه اللبن وحطيته على الرز اهو زي ما انتوا شايفين يا حبايبي. طبعا اللبن كده ما كفاش، مش مكفي صينيه الرز. هنزود ميه مغليه علشان خاطر ايه، تبقى متظبطه معانا، لان كده اللبن شويه. فانا في كاتل ميه انا غاليه اهوت. هفضيه في نفس الكسرولة اللي هي كان فيها اللبن، عشان لو في لبن باقي كده افضي منها. وعشان لو في حاجه الميه مغليه تعمل تريح في الكسرولة. فضيت اللبن الميه اهو زي ما وريتكم. لسه برضو الصينيه عايزه ميه تاني. ازودها برضو ميه تاني اهو معاكم. هتشوفوا الرز وهتشوفوا جماله دلوقتي لما يستوي. مش هتصدقوا ان ده معمول في فرن البوتاجاز العادي. وعلى فكرة انا كان عندي البوتاجاز كان ساعتها بايظ وناره واطية جدا، بس عشان انا غالية المية وغالية اللبن فمش هياخد ان شاء الله معانا حاجة. وهيطلع وشه احمر وهيطلع من تحت القعر احمر وكل حاجة هتطلع زي الفل. انا مسخنة الفرن اهو سخن. احط الصينية كده اهوت جوه الفرن واقفل عليها. هجيب بقى كمان حبة كده، هجيب معلقة سمنة. ممكن تحطيها قبل ما تدخليه عادي بس انا نسيت. معلقة سمنة كبيرة اهي. معلقة سمنة اي نوع عندك، بلدي اي نوع تحطيها عادي. هنسيبه في الفرن يستوي كده. هو طبعا انا ما لحقش، طبعا انا قطعت الفيديو وكملت كده بشوفه من جوه ني ولا لا. لقيت المعلقة بتخش فيه كده وما بتعملش معايا، يبقى كده ايه خلاص قرب يستوي. بضيرها كده لو ناحية استوت وناحية لا بلفها زي ما انتوا شايفين كده بوريكم اهو، عشان كله يستوي معانا. انا النار عندي ما كانتش حلوة خالص. انت لو عندك الفرن اعلى من فرني هيبقى احلى كمان. بصوا بصوا الفول وشه احمر وجميل ازاي. بتولعي من تحت الاول ولما تلاقيه غلى وهيعمل وش كده تروحي مولعه من فوق عشان يحمر. كده بعد صينيه الرز ما احمرت بصوا جمالها. انا حطيت طماطميه كده زينتها. بقيت محتاره زينها بايه، فحطيتها كمنظر يعني. بصوا منظر الصينيه جميل ازاي. تحفه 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 وطعمها كان روعه. في اي صينيه، لو ما عندكيش صينيه في برام اي حاجه، انا ما عنديش برام فعملت في الصينيه. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ويا ريت تدعمونا بلايك وبشير. تعملوا اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد، علشان خاطر تدعمونا ونقدر ننزل حاجات تانية. يا ريت تعملوا لايك عشان خاطر الفيديو يعلى يجيب نسبة مشاهدة كبيرة. لو عايزيني اعمل لكم الرز ده وهو جواه اللحمة اعمله لكم. قولوا لي في التعليقات لو انتوا عايزين الرز المعمر دوت فيه لحمة من جوه، قولوا لي وانا هعمله لكم باللحمة. يعني هحط اللحمة جوه صينية الرز، نص صينيه الرز وبعدين احط اللحمه وبعدين احط نص الرز اللي باقي كانك بتعملي مكرونه بالبشاميل. وبعدين تحطي اللبن عادي، بس اللحمه هتكون مستويه الاول. ما تحطيش اللحمه نيه، لازم تسلقي اللحمه وبعد ما تسلقيها تحطيها جوه الفرن. جوه قصدي الرز، انا اسفه. تحطي اللحمه بين النص الرز والنص التاني، تحطي نص الرز تحت وتحطي اللحمه وبعدين تحطي نص الرز التاني.
وبعد كده تحطي اللبن عادي زي ما انا عملته كده بالظبط، بس الفرق ان انت هتكوني حاطه جواه اللحمه، واللحمه تكون مستويه مش نيه، لان الرز ما بياخدش سوا اكتر من كده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.